نجم نعمل business en ligne حتى كان ما عنديش réseau؟ السؤال هذا نسمعوه برشا من الناس اللي تحب تكتشف الفرصة متاعنا، والجواب اكيد تنجم تعمل ال business en ligne حتى كان ما عندكش réseau. علاش؟ على خاطر احنا نعرفوا كيفاش باش نعلموك كيفاش تجذب الناس ليك، مش انت اللي باش تمشي للناس وتجي تجري ورا عائلتك ورا صحابك. بالعكس، احنا باش نعلموك كيفاش تجذب الناس اللي هي بيدها تلوج على اللي انت تقدم فيه. وشنو اللي انت تقدم فيه؟ business en ligne كامل، معناتها business in box في كل ما تحتاجه باش تنجح. عندنا شركات، نتعاقدوا مع شركات اللي عندهم déjà ال produit وال service، عندنا formation خطوة بخطوه، عندنا mentor و coach و système marketing automatisé. وفما برشا ناس تلوج على revenu en ligne ببرنامج و système ساهل تنجم تعمله من اي بلاصه، وهكا تنجم تعمل ال business نتاعك حتى كان ما عندكش réseau كبير، على خاطر انت اللي باش تجذب الناس اللي تحب تربح en ligne، مش انت باش تمشي تطارد ال réseau نتاعك. نتمنى نكون وضحت لك. اذا تحب تعرف اكثر ابعث لي message في اي وقت وانا تنجاوبك على سؤالاتك. نشوفك على قريب.